ما تزابي ما والو. إذا قلت ريكتونغل على اوتيل تخي، درت تخي افيك شيفت لوتي سيليكسيون، فيها باس واحد لالينمون، كليكي على هاد لوبجي l'alignement à gauche et centré verticalement. Sélectionnez votre trait avec Alt et Shift, درت copie, cliquez glisser, peut-être ajouter Alt et Shift. Sélectionnez les deux traits. Sélectionnez les deux traits. Pomme Alt B, درت dégradé de forme. Pomme Z. شناهي ديغرادي دو فورم؟ كاين عندنا اوتي سميتو ديغرادي دو فورم، كاين عندنا اوبجي ديغرادي دو فورم كري بوم الت بي. اوكي، اذا انا غادي نمشي ديريكتومون ديغرادي دو فورم، نمشي لاوبسيون اوبجي ديغرادي دو فورم اوبسيون. بغيت بور لانستون ما مابليكيش، هاديك الشيء علاش لابيرسي ما ماكتيفياش. اذا مشيت لهنايا كليك دو فوا على لوتي، تنختارو ايتاب شحال بغيت، غندير اوكي. نقدر مانيالمون نكليكي على هاد البوان، نعاود نكليكي على هاد البوان، تعطيني 8. بوم زد لوتي سيليكسيون، سيليكسيوني لي دو، بوم الت بي، كليك دو فوا على لوتي. الا كانت شي ريغلاج اخر من غير ايتاب تقدر تكون هنايا اكثر. الا اكتيفيت لا بيرسي تيبان لك شحال لو نومبر ديال لي تراسي لي اونتر هاد لي دو فورم، كاين 30. اذا انت تنقص اللي تشوف على حسب لو بوزوان ديالك. اذا هنايا داير 8، نقدر نزيد حتى 9 10. اوكي 10. خديت لوتيل بليم قبل هاد لوبجي هذا، نحاولو نرسو من هاد لابارتي هادي، لأن عندنا هنايا مقاد ولكن عندنا واحد التهريسة كاينة هنايا. إذا غادي تجي اوتيل إليبس من لو سونتر ديال هاد لا فورم، بون كليك في لا زون فيد، نجي من السونتر، نحاولو نجيبو قد لا لارجور ديال الريكتونغل. إذا مع الريكتونغل اللي كاين اون اريا بلان وهذا بجوج ندير ديفيزيون، باليت باثفايندر ديفيزيون. اذا هاد الثلاثه هادو خصكم تحفظوهم، هاد الثلاثه هادو ديما ديفيزيون غينيون لي سوسترير تنخدمو بهم بزاف في ليليستراتور. اوكي، اذا غادي ندير ديفيزيون على اساس لوتي سيليكسيون ديراكت، غنسيليكسيوني هاد المورسو اللي اون سيبريم دو فوا، غيبقى لي هذا اللي اون با، نقدر نديسوسيي سيليكسيوني ليليمون ديالي ونمشي اوبجي ديسوسيي. دابا عندي هذا بوحدو وهادو بوحدو ملي كاينين لتحت. نبدا بلي كولور، هاد لوبجي هذا باقي ما وصلناش لي كولور، نخرج هذا بعدا كاين هنا باش يبانو لكم، نفصل لكم لي زيليمون اللي عندنا. فوالا كاين عندي عاوتاني لي اوريزونتال. اذا خصني ناخد لوتيل بليم، ندير كليكي غليسي ونجي هنايا من احسن اوريزونتال ديال لي بوين ديالي مقادين، لوتي سيليكسيون لا ميم تكنيك ديال لي تري فيرتيكال، كليكي سيغ لا زون فيد افيك كليكي غليسي باش اجوتي التي شيفت، سيليكسيوني لي دو بوم الت بي، ما عارفش اوبجي ديغرادي دو فورم
كري تتكرياو لينا هنايا مي ناقصين. غتمشي كليكي دو فوا على لوتي ديغرادي دو فورم، كليك دو فوا تتافيشاك لا بواط دو ديالوغ. سير لابيرسي، سير لي زيتاب. المهم هاد البا ما تكونش كولور ليسي، ما تكونش ديستانس، دير ليا ايتاب شحال لو نومبر ديال لي زيليمون افيك شيفت. نقدر نبدا نكليكي على الفلاش لي اون هو. اذا انا درت 26 على حسب لا فورم اللي انا خدام عليه. اوكي لوتي سيليكسيون نخرج حتى هادو على برا. فوالا شتي بقى ليا دابا لي كولور. هذا بغيت منه جوج ومزاد. اذا واحد ما يكونش عنده كونتور افيك فون ديغرادي، مي انا ديغرادي نمشي للباليت ديغرادي، زومي لينيار ديغرادي فيرتيكالمون 90. فوالا نوار rouge magenta et jaune مي خليو روج كي بحال هكاك. بلون كليك دو فوا magenta et jaune et noir. فوالا هاد ليليمون وهاد ليليمون يكونو عندنا كونتور روج يكون كلير، مي هاد الروج عادي. نمشي باليت كولور couleur. Afficher les options et avec shift ملي تتبغيو الا كانوا عندكم بزاف ديال لي ريغلاج نفسيون ماجينتا جوني نوار تقدر تابوي على شيفت وتحرك هادو تيتحركوا بجوجهم حدادو 00. فوالا افيك شيفت تنقدر نحركهم بجوجهم في خطره وحده. اوكي واخا يكون عندي هذا هكايا وهذا هكايا شيفت و تيتحركوا بالبورسونتاج كاملين في خطره وحده. سون شيفت تتحرك بواحد بواحد. فوالا اذا بغيت 50 على 50. اوكي هاد ليليمون يكون غير فون اي كونتور بلان. هاد لوبجي هذا بغيت منه واحد اخر. اذا عندي الا درتي بوم سي بوم اف ها كوبي بوم سي ها كولي دوفون بوم اف. فوالا سي اي اف. دابا عندي جوج. هاد الاولاني هذا بغيت ندير بيه ماسك ديكريتاج مع هاد لي دو زيليمون اللي كاينين هنا. اذا ها لوبجي ديالي غنسيليكسيوني معاه واحد ها جوج نكليكي عليه وندير اوريزونتال او سونتر. اي ابخي كيخص يكون عندي هاد ليليمون اللي بغيتو يكون عندي بروميير بلان وهادوك لي تخي يكونوا عندي في لاغيير بلان. نسيليكسيونيهم بجوجهم وندير ماسك ديكريتاج. اذا تنكليكي في لا زون فيد تنسيليكسيوني هاد لوبجي اللي هو في الديغرادي. ما غاديش يبقى فيه الديغرادي ما ندير ليه ماسك ديكريتاج. داكشي علاش قلت خصني نخدم على جوج. اوبجي ديسبوزيسيون بروميير بلان شيفت نسيليكسيوني 1 et 2 اوبجي ماسك ديكريتاج كري. دابا تيبانوا لي غير وسط هاد ليليمون هذا ما تيبقاوش خارجين على برا تيوليو داخلين وسط هاد لوبجي هذا. اوكي اذا عندي واحد فيه ماسك ديكريتاج واحد فيه ديغرادي وواحد فيه غير البلا. واضح؟ بوم زاد بوم زاد بوم زاد. اذا هذا اللي فيه بوم زاد نقدر ندير الفيروياج اوبجي فيروي سيليكسيون باش نقدر نسيليكسيوني لي ليمون اللي كاينو لنا غير بلان. هذا اللي فيه الكولور بوم زاد نعطيوه حتى هو كونتور بلان.
مي شحال عندنا في الكونتور لي دو بجوجهم كونتور نعطيوهم كونتور نديرو دو ويكون اغوندي معليش. اذا ها هما لي زوبجي ديالنا. هاد الواحد هذا هو اللي غادي نديرو به هادشي كامل. اذا بومزات الاخر باقي في الفيروياج تو ديفيغوي تو ديفيغوي. اذا نقدر نحركهم كاملين. لاوتور نقدر نقص منه شويه. دابا بقاو لينا بومزات تنزيد واحد ليليمون. بقاو ليا هادو كنشدو شي واحد من هنايا معليش. لوتيل بليم كليكي في لازون فيد تبازاو على هاد الفورم هذا اللي هنايا. كليك ناخدو منه غير شي واخا فيرمي. بيبات اولا بلاش سير عطيني فون و شونجي لا ترانسبارونس ديالو. ترانسبارونس عطيني سوبربوزيسيون هو ديبليكي بور موا. ديك الساعة نتا افيك شيفت باش تخدم بهم هنايا بور موا كلشي جروبي اوبجي اسوسي. دابا ما عندناش مشكل في هاد لوبجي، ما عندناش مشكل. برافو. اذا شيفت قبل ما ندير شيفت بداو تردوا بالكم مع اليمون اللي تيكونوا فيه لي زيفي اولا لي كوان اغوندي اولا الكونتور. هنا عندي بزاف ديال لي زيليمون باقي فيهم كونتور. اوكي اذا غنديرو ناخذ كولور الكونتور اللي بان لكم نوار. غنعطي واحد ليبيسور وناخذ ميم اوبجي. شوفوا معايا. اذا هاد لوبجي هذا اللي لتحت غنمشي لميزا ليشال اس هنايا ماكتيفي كلشي. يعني اوبسيون ديال ميزا ليشال كاين فيها الغايون اغوندي فيها ميتر ليشال كونتور اي افي. على غنعطيوه 50%. اوكي هنا لوبجي صغار والكونتور تا هو صغار معاه. سيليكسيوني هاد لوبجي سير ميزا ليشال. هاد المره ديزاكتيفي ليا كونتور اي افي بليس لاغوندي. اوكي اذا هذا اليمون صغرناه مي ما صغرش ليبيسور. هذا اليمون صغرناه وصغر معاه ليبيسور. ردوا بالكم باليت ميزا ليشال. ميزا ليشال مره ملي تتصغر تتكبر شي اليمون عندك فيه الكونتور ولا لي زيفي ولا شي حاجه انت تتبغي صغرتيه يصغروا معاه حتى دوك لي زيفي وداكشي. اذا كيخاصك تمشي لميزا ليشال وتاكتيفيهم باش فين ما دير شي ترانسفورماسيون تتاجيستا معاه حتى لي زيليمون اللي معاه. اذا مبقاش عندنا مشكل في هادي. هذاك الشيء علاش قلت لكم عندي كونتور هنايا كيخصني نرد البال. اذا اخر حاجه كيخصني ندير ناكتيفيهم واخا ما نديرش ميزا ليشال غير ناكتيفي ندير اوكي. لوتي سيليكسيون شدينا الاولاني. اذا غنخرجو منه واحد هنايا
قالنا لا بيرس تتبازا في الإليستراتور على اوتيل ترانسفورماسيون مانيير. اوتيل ترانسفورماسيون مانيير. إذا الفيرسيون الجديدة ديال سي سي ولا تعطيكم هاد شنو هو غتختار. نقول ليه نمشي ديريكتومون لا بيرس اي نحاول نمشي غير البوان اللي كاينه اون مثلا اغوش ولا لي اون با ونديبلاسيها فيغ اون با. فوالا نرجع ترانسفورماسيون عاديه افيك لوتي سيليكسيون ونصغروه من لا لارجور ديالو شويه. اوكي اذا واش ميم طاي؟ نو ماشي ميم طاي. اذا هذا هابط شويه. اذا هذا غنهبطو بهذا الشكل وهذا نديرو ميغوار او ميغوار افيك الت اي شيفت كليكي غليسي عا باش اجوتي الت اي شيفت. بور موا هادو كاملين نصغرهم افيك الت اي شيفت ونزومي. ديبليكي خطرة ديهم لاغيا بلان ديسبوزيسيون اغيا بلان. هاد لي زيليمون اللي عندكم بروميير بلان ديروا لهم فيروياج لان مبقاش محتاج انني واحد اخر باش ما يتبرزطش معاهم كاملين في خطره واحده. حطيتي لي لي زيليمون بحال هكا خذ الكوبي ديال هذا اللي الوسط او خذ الكوبي ديال هذا. اذا مبقاش عندنا شي اليمون تيبان فاس فهاد لابارتي اللي الفوق. اذا هذا اللي عندنا فاس ما تبقى كلهم اون بيرس. اذا غناخذ واحد في هادو. اذا خديت الكوبي ديال هادو ندير لهم فيروياج اوبجي فيروي سيليكسيون. اذا هنايا شنو ولا يبقى ليا نزومي مزيان لوتي سيليكسيون ديراكت وتبدا تشونجي لي كولور. لاغيا بلان تيبان ليا هنايا روج اون ديغرادي. اذا تنمشي للباليت ديغرادي كليك دو فوا الروج رجع بلاصتو vert. Clique deux fois à la rouge foncé, vert foncé. Pour moi. نقدروا éclaircir هذا. C'est bien. Et هاد l'objet مع هاد l'objet vert عادي. سيون هاد الكونتور سيليكسيوني ان سي كونتور عطيني نحاولو افيك شيفت نقصو منه باش يكون كلير. بيبات عطيني هاد الفيغ اللي كاين هنايا. علاش ما شديتيش؟ لاننا خاص نسيليكسيوني هذا. عطيني هاد الفيغ. فوالا بور موا. دابا بقى لينا غير تنشوفو هذا اكس اونطري نصغرو بواحد 80. اوكي اغيا بلان جيبوه هنا او ميغوار عندنا هاد جوج مي هادو متسعين عليهم شويه. إذا نزيدو نهبطو هادو لتحت اوبجي تو ديفيروي سيليكسيون هادو اون با هبطهم شويه. فوالا هذا يهبط شويه وخذ لي عاوتاني هذا
حطوا لي هنايا او ميم اكس pour moi. خد لي هاد ليليمون عاوتاني اشونجي لي كولور زومي مزيان لوتي سيليكسيون ديريكت سيليكسيوني تخي لي فيرتيكال عطيه السيون كلار الاخر اذا عقل على 36 الاخر تا هو 36 اوكي هذا لي بروميير بلان تا هو السيون كلير لا كبحالو الاخر تيبات اي خذ الكولور اللي هنايا لوتي سيليكسيون ديريكت سيليكسيوني لاغي بلان شونجي ديغرادي البلو لي اون با يكون فونسي ماجنتا جون لا والبلو الاخر يكون كلير pour moi إلا بالك تزيد تإكلارسي راه تإكلارسي نكليكي على هذا لي فونسي بزاف نقص منو افيك شيفت وهذا فوالا pour moi صغرو اس انتري لوتي سيليكسيون ردو بالكم في لا سيليكسيون اس انتري هاد المرة 90 اوكي اغي بلان جيبوه هنايا او ميغوار لوتي سيليكسيون ديكالي مين نشوفو الديكالاج اللي دايرين همايا اذا ولا هذا داخل شويه وهذا داخل شويه اذا هذا محتفظ على اللاكس ولكن غادي تتهرسوا لا هذا هذا شويه وهذا اذا هذا خصو يرجعوا لنا غير بلان وهذا داخل شويه اذا مره فيك الت shift arrière-plan pour moi جوجهم arrière-plan هذا عاوتاني كوبي ديسبوزيسيون arrière-plan disposition arrière-plan سيليكسيوني بومجي كاين فيه شي مشكل هذا اذا ماشي شي حاجه اللي معقده بزاف تبقى لاغي بلان اسهل ما يكون يعني ريكتانجل في لاغي بلان اليمون بالبلان ونبقاو ندوزو حاجه بحاجه اذا لاغي بلان اللي عندنا هنايا عندك اكاد لوتيل ريكتانجل كليكي عطيني 210 سير 297 ok l'outil déplacement disposition arrière-plan l'alignement centre cliquez انا عندك jaune plus ou moins sombre على اللي en haut اذا كليكي دو فوا اختار jaune حيد السيون وخلي شويه الماجنتا سير الاخر jaune حيد الماجنتا
بغيتي تخلي لينيا خلي لينيا، بغيتي غاديال منين غادي دير الغاديال خذ لو تيب ديغرادي جيبو من هنا العكس بوم زد خليوك تماك نقلبو غير الديغرادي. اذا لوتي سيليكسيون تبقى ريكتانجل اخر اللي هو بلون لا توش دي سان كونتور لوتي سيليكسيون ديراكت كاين ديكالاج. اذا هاد البوان هادي هابطه شويه افيك شيفت. اذا لي زيليمون اللي عندنا يعني في لاغي بلان اليبس غير عوجهم شويه. عندنا هاد لا فورم هنايا افيك اليبس غير شويه ما تخليهاش باينه. سيليكسيوني لي طونجونت ديالها وحاول اس انتري كوبي لوتي سيليكسيون صغرها شويه ار شونجي لورينتاسيون خلي ليهم كولور بار ديفو بور لانستون. تزيد هاد ليليمون هادو اللي هنايا عطيني كوبي ابخي كوبي شونجي لي دو سوسترير عاوتاني لتحت مرة شونجي غير لا فورم ديالك لي دو سوسترير عاوتاني هنايا كوبي سيليكسيوني لي فلاغي بلان لي دو سوسترير. اذا كاين عاوتاني على برا بقات كتر منهم شويه وهما عاوتاني هادي عطي كوبي ديالك شونجي هادو بجوجهم سوسترير. بغيتي هي تبقى تلعب عليها مرة سير الغوتاسيون افيك الت بوم دي روتاسيون ار لوتي سيليكسيون كلهم ار دير روتاسيون وصغرهم شويه وشونجي لومبلاسمون ديالهم. جاكم الناس. المهم
راه بداو يجيوكم البروجيات، يعني تلقوا يديكم مع اللوجيسيال باش الله تسهلوا على ريوسكم. يعني قالينا مرة كاين ديغرادي في لاكام ديال جون. إذا تنزومي هنايا بيبات إكس سيليكسيوني باش نربح الوقت. سون كونتور جروبي. إذا تيبقى ليا لا فورم اخر لوتيلبلين لوتيلبلين بوان لا توش دي. ما طلبتكش لا توش دي. L'outil sélection 1 et 2, réunion, la touche D, noir fond, sans contour. Rotation, sélectionnez l'objet les flarés à plan, objet, verrouillé, sélection. L'outil sélection, objet, verrouillé, sélection. هذا هو اللي درت ليه قبيله الفيروياج تو دي فيروي. بغيت غير هاد ليليمون هذا اوبجي فيروي سيليكسيون. اذا هذا لوتي سيليكسيون ديراكت افيك لوتي لاسو. سيليكسيوني هاد لي زيليمون ديبلاسيهم. لوتي سيليكسيون ديراكت. Pour moi, Shift, Alt, Shift et Alt. Rouge. Et vert. L'outil clean. 1, 2, هذا sa tangente. Pomme Y. تعرف شنو تدير كليكي في لا زون فيد. لوتيل سيليكسيون ديراكت سيليكسيوني هاد البوان ابخي ار روتاسيون حطها في هاد لاكس و ديبلاسي هذا هنايا افيك الت و كوبي. هاد لي دو حيد ليهم فون. هاد لي تروا ديفيزيون. بوم Y لوتي سيليكسيون ديراكت عطي درابو بما فيه الابيض الكحل. لوتيل سيليكسيون sélectionnez tout déverrouiller, déplacer en arrière-plan et après sélectionner l'élément باش ما يبقاش خارج لنا على برا et sur palette transparence
fais un zoom, crée un masque, كدا, sélectionnez le masque, désactivez écrité. علاش البلون ما خليتيش ليا في الثقة. واخ كليكي في لا زون فيد, sélectionnez les éléments, créez un masque, sélectionnez écrité, désactivez. Outil rectangle, sélectionnez l'élément كامل et après appliquer les dégradés. Palette nuancée, dégradé noir et blanc. De l'inverse, j'ai la transparence avec dégradé. خلي شوية الدرابو يبان. رجع الباليت, transparence, activer le calque et l'outil sélection. Pour moi, عندنا هاد عيشورة اللي كاينة هنايا, اطوال الاولى, اطوال الثانية. بالنسبة ليزيطوال كاين عندك لوتيل اطوال. اذا تمشي الفورم اطوال, مي هاد اطوال حددوها افيك شيفت, شوف ليطوال اللي تتخرج, افيك التي شيفت شوف كيفاش تخرج, افيك كليك انت تتحكم فيها. بغيت 0.5 على 8 مثلا, بغيت 8. اوكي, لوتي سيليكسيون عطيها بلون. 1 و 2 الله يعاون. Là, étoile, clic, même, mais braids 4, ok, avec ellipse, je l'axe, petite sélection, les deux réunions. Comme Z, نقدر نحتفظ على وحدة ديال لا réunion. خذ لوتيل سيليكسيون اللي هو لاصو, زيد صغر اس, زيد اوكي. اذا بلا ما نديرو ارى لي هاد ليليمون فيغوي سيليكسيون, سيليكسيوني هادو افيك شيفت, صغرهم اللي بغيتي, سير باليت فورم, crée une forme, diffuse et ok. شي صغير شي كبير شي تمام, aléatoire, تاف كذلك هنا بلان. اوكي, moi خرج على برا, بانسو وموا المهم شوف نتا فين تبغي ديرهم. انا صغرتهم بزاف باش مكونوش معيقين. اوكي, بو موا بقى لكم انا تندير غير دوك لي صعابه, كانسو عقلتو عليه, ديغادي دو فورم عقلتو عليها, تبارك الله عليكم. لوتيل تكس, ناس ما عندهاش كلافي اون اغاب, انا عندي فيرسيون ملتي لونغ, صافودير عندي اوتيل تكس العادي لي فرونسي وعندي اوتيل تكس لي لاغاب. مي لا بغيت نكتب ما عنديش الكلافي اون اغاب, تمشي اون هو ديجا ماكتيفي
لا لونغ أغاب. تنخرج باليت ديال فيزياليزور كلافي، تنسيزي و تنطابي كلنا entrée L et l'outil sélection تنسالي من الكلافي تنشونجي لا لونغ shift بونتي تنافيشي باليت تكس بغيت نسمة. هذا تعجبني لأنه بولد بور موا. بغيتي تشكل واخا سيدي، واخا سيدي حنا ما طلبتكش نيري السيستيم الاخراني شو مالك. قال لك اسيدي الاي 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 الإمارة الألف. جيتي هنا ألف وهادي بلاش ياك. الله يسامحك. مزيان. لوتي سيليكسيون بور موا فيت اتونسيون مع لا لونغ أغاب ما تتبقاش ازيرتي تتولي كويرتي. ردوا بالكم الناس اللي تيخدموا بلي دو لونغ. دابا صافي فيكتوريزي بوم شيفت او سيليكسيوني هادي بوم شيفت جي سيليكسيوني هادي دير لا غينيون باش ميبقاش لكم هادشي مقطع بهادشي من هنايا. دير غينيون سيليكسيوني هادي غينيون بور موا. حاول تشونجي وجيبها هنايا افيك شيفت دير لا ديفورماسيون لوتيل ترانسفورماسيون مانيال اي نديفورميوها نشوفو العادي. لوتي سيليكسيون جيبها لنا افيك الت اولا شيفت دير لها دابا غينيون كامله في خطره وحده اي اوبجي تراسي ديكالاج لابيرسي عطيني اغوندي اوكي اي غينيون اي بلون. كليكي في لا زون فيد سيليكسيوني هادي بوم شيفت جي ديسيليكسيوني ليليمون لي في لاغيا بلان هادوك جوجهم ديسبوزيسيون اي رينيون غروبي ومزاد تيا فين تتمشي. علاش ما تجمعيش ليا مع هادو الى المهم انا ما تنديرش كي بحال اللي كاين تماك. غندير واحد الديكالاج مع لي زوبجي لي اون اغيا بلان ديبلاسي اون اغيا بلان ونزاد نتا دايرين لك الفيروياج نتا ديسبوزيسيون اغيا بلان مع بوم يكراك مع هذا اون اغيا بلان سي ديسيليكسيوني هادو بيبات عطيني نوار غير باش نفاريو اونتخ نوار اي بلان وهذا صوف هذا ديسبوزيسيون بروميير بلان ياك غاديين ياك نحبس الفيديو بارك عليكم.
كمل. قال لك اسيدي السحاب، نديرو نقاد عليه شويه حنا. شيفت لوتي سيليكسيون، شيفت لوتي سيليكسيون، شيفت فوالا. واحد تخي اولا ريكتونغل في خطره، عطيني دي سيليكسيون. 1 2 3 divisé multi-sélection directe forme alt shift. حيد عليا لي زيليمون لي زايدين، سيليكسيوني لي باقي، دير غينيون، خد لا بارتي لي اون با، بيبات سيبريمي لي بوان لي زايدين et l'outil-sélection directe avec Shift, dire jaune et clair, le blanc, dupliquer, ودي en arrière-plan. Disposition. المهم مازال باقي الديتاي، حنا عطينا هداك الشيء اللي كتير اللي باين نستوب.